مرحبا والف مرحبا بالمدرب البرازيلي كارلو انشيلوتي معنا اليوم. رحبوا لنا بانشيلوتي ديالنا. Hi. Pronto. في نظرك السي كارلو، هاد Coupe du Monde والمجموعة اللي غادا تكون معاك، المغرب وهايتي واسكتلندا، اشنو تقدر تقول لنا عليها؟ وشكون المدرب اللي تبغيه يدرب المنتخب الوطني المغربي في كاس العالم؟ لقد سولتني سؤالين، سولني بالواحد بالواحد لأنني لا أفهم المغربية. بداو بالمدرب. شكون المدرب اللي كتمنى انه يكون الخصم ديالك في المجموعة اللي غتكون في كاس العالم؟ المغرب فريق قوي، وإذا ذهب الركراكي سوف ننتصر عليكم. وشنو كيبان لك في الماتش، زعما المدرب اللي غادي يجي، شنو كيبان لك في الماتش اللي غيكون contre؟ زافي كودوك زافي إنه خطير، وش زافي؟ تلعب contre زافي؟ زافي مرحبا. لا لا لا، لأكون معك صريحا، أفضل أن يبقى صديق الركراكي في المنتخب الوطني لأنه كان ولا زال يحطم الأرقام القياسية لفريق متوي أو منتخب عربي أفريقي لأول مرة يصل إلى هذا المستوى. واش ما خايفش منه حيت اخر ماتش؟ لكن الصراحة أنا فريق البرازيل ومكتش نحن البرازيل فزنا بخمس كؤوس وسنفوز بالسادس، والفوز بالسادسة لابد المرور بمقابلة المغرب الافتتاحية. أنا خائف صراحة من اللاعبين المغاربة لأنهم أقوياء، وأتمنى أن يغيروا المدرب. واخا سيدي. أريد أن يعيش المغرب فترات تدريبية حرجة ليكون من المنتصرين. مرحبا. غير هو المغرب راه غيربح ان شاء الله. الله يجعلنا نديو اي مدرب كان من بقى الركراكي مشى الركراكي. دابا ندوزو للمعقول، ياك؟ حنا ندوزو للمعقول، حنا غير المدرب يكون مغربي 100%.